شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي جمعا طالبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.